السلام عليكم، معكم محمد ابراهيم. في هذا الفيديو غادي نتعلموا بزاف ديال الحوايج. شنو غادي نتعلموا؟ غادي نتعلموا كيفاش نديفلوبيو لي شارت غرافيك افيك انجولار. وي، علاش خاصنا ضروري نتعلموا هذا الشيء؟ لانه لا فيناليتي دو نيمبورت كيل ابليكاسيون او الهدف ديال اي تطبيق هو يكون عندي لي ستاتستيك، يعني احصائيات. وهاد لي ستاتستيك تيمكننا اننا ناخذ قرار بور لا بريز دو ديسيزيون. وشكون اللي تيبغي يشوف بزاف هاد لي شارت غرافيك؟ لو شيف دونتربريز، وي، لي ديريكتور، لي شيف دو بروجي، les administrateurs. Alors, les statistiques sont très très importantes pour la prise de décision. Il y a une application, mais si les chartes graphiques, bon, 50% de l'application ناقص. لأنه دير l'application pour une gestion، ولكن في الفيناليتي ديال لا جيستيون خاصني ناخذ قرار. باش ناخذ قرار غير خاصني دي ستاتستيك، وهذا هو الهدف ديالنا، هو اننا نتعلموا نشوفوا نديروا دي شارت جرافيك with Angular and Chart.js. انا نوريكم دابور اشنو غادي نوصلوا ليه. بدنا نوصلوا بحال هاد بتيت ابليكاسيون، غادي نحاول انني ميلونجي Angular and Chart.js ونقدروا نافيشيو دي شارت غرافيك سولون دي دوني، على حسب لي دوني اللي عندنا نافيشيو هذوك لي شارت غرافيك. لاحظوا معايا هنايا عندي ان تابلو اللي فيه جوج ديال لي مارك هواوي اند ابل، وعندي شاك مارك عندها لا كونتيتي شحال بعنا، مثلا نقولوا شحال عندنا في الستوك من تليفون ديال هواوي ولا ديال ابل اكسيتيرا. ولا ريبريزونطاسيون غرافيك هي عندي هواوي اند ابل، تقريبا 50% ولا 48% ديال ابل اي 52% ديال هواوي. وعندي شارت وحده اخرى اللي هي هذه كتبان لكم سو فورم دان لاين. الوغ ها هو ابل وها هو هواوي. دونك الا زدت مثلا باش نزيد ان اوتر مارك، مثلا سامسونج، ديروا سامسونج هنا، عطيها لا كونتيتي. بون نعرفكم بلا تبغيو سامسونج بزاف، نعطيوها مثلا 120. كليك على اد، اوتوماتيكمون تيتزاد عندي هنايا في التابلو، وتيتخاد اون كونسيديراسيون في الباي اللي هي ديال البورسونتاج، et en même temps هنا تيتزاد encore une fois في البار ديال الشارت. نزيدو مثلا une autre marque فيفو، نعطيها فيفو. بون يلا اون اكسبانسيون دابا نعطيوها 70. لاحظوا معايا فيفو هو عندها 70، سامسونج هي عندها 120، et l'autre هواوي et ابل. اوكي، دونك يتخاد حتى اون كونسيديراسيون في الباي. مثلا بغيت ان نكومباري فيفو مع هواوي، دونك غادي نديزاكتيفي ابل ونديزاكتيفي سامسونج، وها هو تيبان ليا لا ديفيرونس او لا شكون اللي عندي هنا في الستوك بزاف، واش فيفو او لا ابل او لا هواوي باردون. دونك الا بغيت نكومباري مثلا سامسونج مع هواوي، فهاد لوكا تقريبا سي لا ميم شوز، حيت ما عطاتش هنا دي نيميرو اللي هما كاين فرق كبير. مي الا خديت مثلا فيفو مع سامسونج، دونك نديزاكتيفي هواوي ونديزاكتيفي ونطلق فيفو. دونك كانت لاحظوا معايا بان عندنا في الستوك سامسونج اكثر من فيفو. ولاحظوا بان حتى هاد لي شارت انتراكتيف. درت لكم هنا حتى الا بغيتو تشونجيو، مثلا ما بغيتش اللاين، بغيت نشوف البار، ها هو سو فورم دي بار، نشوفهم سو فورم دي بار اوريزونتو، ها هما. بغيت نشوفها سو فورم دان دوت نات. الوغ لاحظوا هادشي كله غادي نشوفوه في هاد الفيديو ان شاء الله، السحر ديال انجولار مع شارت جي اس. الوغ شنو هما لي زانغريديون؟ شنو هما المكونات اللي غادي نحتاجو باش نقدروا نديفلوبيو بحال هادشي هذا؟ اول حاجه غيخص انجولار، وخاصكم تكونوا تعرفوا شويه انجولار. حتى اللي ما كنتوش تعرفوا الانجولار تقدروا تاخذوا من مثلا ان كور ديالي بارمي لي كور اللي في البلاتفورم ديال برايت كودين، هو الانجولار برو اللي غادي تتعلم فيه انجولار دو ا ا زد. وكاينين دوطخ فورماسيون منهم سيمفوني، رياكت اكسيتيرا. سينو تيمكن لك تمشي لليوتيوب تشوف دي توتو، ومن دوك لي توتو تتعلم ليهم، او لا تقدر تمشي مثلا عند ان فورماتور باش تعلم الانجولار. سينو يمكن لك تعلم ليه بوحدك. الوغ شنو غيخصنا عاوتاني؟ غيخصنا شارت جي اس. Chart.js parmi les librairies باش نديرو les charts graphiques
pour afficher des pailles, des barres, etc. بحال اللي شفتوا. دونك هنايا في الدوكيومونطاسيون ولا دي زيكزامبل نوريكم دي زيكزامبل ومن هاد دي زيكزامبل باش غادي نخدموا ان شاء الله. دونك الى وريتكم اللاين اللي كنت داير في ديك لاشارت اللي كاينه لتحت هي كاينين دوطخ وممكن لك تحكم حتى في الانيماسيون ممكن لك تحكم في لي كولور كلشي في كلشي فريمون تري سوفيستيكي هاد ليبراري مي ما كايناش غير هاد ليبراري كاينين بزاف ديال لي ليبراري منهم الهاي شارت منهم 3 دي جي اس كاينين بزاف ويمكن لكم ترجعوا اون فيديو نخليها لكم في لابار لي كارت اللي غتبان لكم اون هو اون فيديو اللي تاني اكسبليكي تقريبا لا ديفيرونس او لا لي ديفيرونت ليبراري شارت جي اس غير خصنا في لا بارتي ديزاين غير خصنا ان فريم ورك سي اس اس بحال لوكا ديال بوستراب وانا اختاريت لكم البوت سواتش لي ديريفاسيون ديال بوستراب سميتو البوت سواتش كي سو باز سور بوستراب 4 وهنايا كاينين دي تيم اللي هما غراتويت ها هي انا غيبان لكم انه فري تيمز فور بوستراب لا كوميونيتي ديال بوستراب دارت هاد لي تيم غراتويتمون بون انا غادي نخدم اللي هو بدارك اللي خدمت به ديجا هو هذا جو بونس هو هذا اللي خدمت به اولا كاين شي واحد جو بونس داركلي وي داركلي هو باش خدمت ممكن لكم نتوما تخدموا بنامبورط كيل كيل تيم انا غنخدم بداركلي اوكي دونك على بركه الله نبداو لا فيديو حاجه واحده اخرى خاصك تشوف لا فيديو دو ا زد الا بغيتي تتعلم بغيتي غير تبقى تلقط بون حاجه اخرى داك الشيء تيرجع ليك انت دونك غادي تنوض وغادي تمشي تجيب كاس داتاي ديالك وغادي تتبع لا فيديو دو ا زد ودير لا بريز دو نوت ضروري وملي تسالي لا فيديو بدا ديفلوبي مورايا ماشي تقول بون راني شفت ان تيتو صافي راني فهمت لا تنرجع لي ابخي لا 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 دابا غتشوف لا فيديو دو ا زد غتجيب ورقه وستيلو دير بوز جيب ورقه وستيلو ودير بريز دو نوت وحاول منين تسالي لا فيديو طلق لا فيديو مره اخرى بدا دير لي بوز وتابليكي معايا وهكذا غادي تتعلم تنوعدك هذه احسن طريقه متفقين وعد منك ليتس جو دونك اول حاجه غادي ندير هو انني نمشي لبرامبت كوموند انا تنختار سمايدر او يمكن لك تستعمل جيت باش او يمكن لك تستعمل التيرمينال الا كان عندك الماك او لا غير سي ام دي ديال ويندوز مي انا جو بريفير سمايدر علاش انا نوريكم علاش تيمكن لي نخدم به دي كوموند لينكس اي اون ميم طون تيمكن لي نيكزيكوتي به جيت اي وكاينين دوطخ فيوتشرز وانني يمكن لي مثلا دابا ندير دي تابس هنايا ونفرق هاد التاب اولا هاد الانترفاس جوج ديال لي فيو غنقول ليه سبريت رايتس غيقسم ليا لا فيو اون دو مورسو هادي غنبدا لونسي بها لو سيرفور ديال انجولار وهادي غادي اكزيكوتي بها دي كوموند دونك اول حاجه باش نجينير ان بروجي انجولار خاص يكون عندك سي ال اي ديجا انستالي الا ما كانش عندك سي ال اي خاصك ضروري نود جي اس الا كان عندك ديجا نود جي اس غادي دير ان بي ام install -g at angular /CLI هاد لا كوموند il vous permet d'installer CLI في لا ماشين ديالك باش تقدر تيكزيكوتي دي كوموند انجولار الا كان ديجا عندك هاد CLI انستالي عن طريقه غادي يمكن ليا دابا نجينيري ان بروجي يسوفي ندير ng new et le nom de projet مثلا نسميه هنايا statistic ng hyphen statistic نايس جو كليك سور اونتري دونك هنايا غادي يسولنا واش بغينا الراوتين بون حنا ما غاديش نخدمو بالسيستيم دو روتاج غادي ندير له ونخدمو بالسي اس اس انتر اوكي دونك من بعد لا جينيراسيون ديال ليبراري غادي نانستالي دابا شارت جي اس باش نانستاليو شارت جي اس خاصك ضروري ما تبوزيسيونو وسط لو بروجي ديالك دونك ان جي او سي دي ان جي داش ستاتيستيك باش تانستالي بيان سور ان باكيج راكم عارفين بوتيتر الناس اللي قراو عندي عارفين مزيان كومون انستالي سينون كلك تيكزيكوتي الام بي ام ضروري خاص يكون عندك نود جي اس باش يكون عندك الام بي ام نود باكيج مانجر دونك لو باكيج غادي انستاليه غير في هذا لو بروجي دونك انستول اي لو نون ديالو هو شارت دوت جي اس انتر غادي نانستاليو حتى البوت سواتش دونك نديرو كلير باش يبان لكم مزيان غادي ندير npm install boot swatch
انستاليو حتى هو باش نخدمو بالبوست سواتش لانه قلنا هو ديريفاسيون ديال بوستراب لا فيرسيون 4. اوكي دونك انستالي تقريبا لي باكيج نيسيسير اللي هو شارت جي اس اند بوست سواتش. خاصنا دابا نانتيغريو البوست سواتش. باش نانتيغري اول حاجه غادي ندير انني غادي نحل لو كود ديالي. الوغ ندير كود دوت سيتادير لو دوسي كورون current folder. غادي نستعملو في اس كود اللي هو لو ميور ايديتور دو كود اكطويلمون. يقدر يخرج ابخي شي حاجه احسن، مي في هذا الوقت هذا احسن ايديتور دو كود فريمون هو الفي اس كود اللي هو اوبن سورس ماشي ديال مايكروسوفت. غادي ندير واحد كونترول بلاس باش نكبر شي شويه يبان لكم مزيان. فوالا فين غادي تلقاو بان هاد لي باكيج اللي عاد دابا انستالي واش تانستالا ولا لا. تمشيو باكيج دوت جيسون تلقاو في لا بارتي ديبندنسيز بانه كاين عندي البوست سواتش. ها هو وشنو كنا انستالينا شارت جي اس لا فيرسيون 4 ديال بوستراب اند شارت جي اس ديال 2.9.3. ولكن باش البوست سواتش يتخاد اون كونسيديراسيون خاصني ضروري ما نعيط على لو فيشي ديالو فين في angular دوت جيسون. شحال من وحده راه تمشي لاندكس دوت اتش تي ام ال هي السينجل بيج ابليكيشن ديال انجولار وتزيد لو سي دي ان ديال البوستراب. سي بوسيبل ولكن سي با لا بون براتيك. لا بون براتيك هو انك تمشي الانجولار دوت جيسون تمشي لا بارتي بيلد وتمشي تهبط شي شويه وتلقاو ستايلز. دونك هنا فين خاصك ديكلاري لي فيي دو ستيل ديالك منهم البوستراب البوت سواتش. راه تمشيو للنود موديولز كليكي غير عليه مره واحده وتكتب بوت سواتش ها هو لقى لي لو دوسيي. جو كليك اي ابخي غنكليك على ديست وهنا غادي نشوف اين تيم. انا بغيت داركلي جو كليك وغادي ناخد bootstrap.me.css. جو كليك sur le bouton droit ونقول لي copy relative path copier le chemin relatif. Voilà. Et après, غادي نجي هنايا وندير double quotes وندير control V وهكذا غادي نحيد لي زونتي سلاش وغادي نشونجيهم فيا سلاش. دونك كيفاش تندير هاد القضيه باش نكتب بليزيور اندروا سوا بون انا عندي الت وديك الساعه تغونفورسي الت وتسيليكسيوني لي زومبلاسمون لي بغيتي اي بوتيتر يكون عندك كونترول. حيت انا عندي كويرتي بوتيتر في ازرتي تيكون كونترول مون فيريفي كونترول او لا الت راه وحده فيهم سا مارش تري بيان. الوغ هنا ما تنساوش ديروا باوند سلاش وهكذا غادي تكون تتبوزيسيونا في لو دوسي كورون اللي انا فيه دابا اللي هو لا راسين وعاد تنقول ليه دخل وسط نود موديولز. غادي تلقى وسطو ان دوسي تاتا لو شومان اللي كنا خدينا. الوغ الا كنتي ديجا ملونسي لو سيرفور فيا ان جي سيرف وقف لو سيرفور لانه اون فوا تيكون عندك لو سيرفور لونسي وتتبدل في هذا الفيشي اللي هو الانجولار دوت جيسون ما تيتخادش اون كونسيديراسيون. باش يتخاد اون كونسيديراسيون الموديفيكاسيون افيكتوي خاصك توقف لو سيرفور وتلونسي ان نو سي تري امبورطون. دونك انا ما كنتش ديجا ملونسي لو سيرفور دابا عاد غنلونسي لو سيرفور. نديرو ان جي ولا كلير دابور ان جي سيرف داش او هكذا غادي تحل او غيتلونسا لو سيرفور ويتحل عندي لو بروجي في النافيغاتور اللي هو باغ ديفو اللي عندي هو الكروم. فوالا لاحظوا معايا بان البوستراب ولا البوت سواتش a été pris en considération. دونك اش غادي نديرو دابا نحاولوا نحيدوا داك لو كود تو اونتيي هذاك اون كومبوننت اللي هو تيكون باغ ديفو اللي هو سميتو الاب. دونك غادي نمشي لاس ار سي هنا فين تيكون لو كود سورس نمشي الاب هو دا الكومبوننت باغ ديفو اي لو موديول باغ ديفو. غادي تمشيو لا بارتي اتش تي ام ال ديال هاد الكومبوننت. بون هانتوما انا تنتكلم معكم على اساس راكم فاهمين شنو هو الكومبوننت اكسيتيرا اكسيتيرا لان ما الماجوريتي اللي تتفرج فيا دابا سوا قريتو بريزونسيال سوا في لي سوسيتي سوا اون لين يعني راه تيعرف مزيان انجولار. دابا تنحاول نعطيكم d'autres informations d'autres بون براتيك ديال انجولار. دونك هنا غادي ندير ان بوطون باش نشوف واش effectivement تخاد en considération لا. ندير button .btn dash primary. alors ce sont des classes ديال bootstrap. alors خاص يطلع لي une couleur je pense bleu. voilà donc هي تتبان لكم هنايا. donc ça marche très bien.
سي بون. دونك دابا غادي نشوفوا لي كومبوننت اللي نيسيسير اللي حنا محتاجين. اول حاجه انا غادي نافيشي داشبورد. جو بريفير ان يكون عندي ان كومبوننت سميتو داشبورد ويكون عندي ان كومبوننت سميتو شارت، وهذاك الكومبوننت غنردو ان كومبوننت ديناميك حيت عندي تقريبا بليزيور شارت. دونك هنا غادي نحاول نردو ديما. شوفوا معايا كي غادي ندير. Donc, باش نجينيريو ان كومبوننت il suffit de taper ng generate component. انا جو بريفير يكون عندي لي كومبوننت ان دوسي سميتو components، واخا ما يكونش دابا راه غيتكري اوتوماتيكمون. ووسط هاد الدوسي كومبوننت غنكري مون بروميي كومبوننت نسميه مثلا داشبورد. بون هنا كنت بوزيسيوني في لو دوسي. دونك داش ستاتيستيك. لاحظوا عندي هذا ملونسي بيه لو سيرفور، وهاد سبليت الثانيه ملونسي بها غنخدم بها دي كوموند. دونك لا كوموند اللي غادي تجينيري ديال لي كومبوننتس، ولا الكومبوننت الاولاني اللي هو الداشبورد ديال ان جي جينيريت اي اس جي، والسي هي كومبوننت. لو دوسي اللي بغيت يكون فيه هاد لي كومبوننت هو كومبوننتس، والكومبوننت اللي بغيت نجينيري هو الداشبورد. دابا غادي نجينيري كومبوننت ثاني نسميه مثلا شارت. دونك نحيد الداشبورد، نكتب شارتس مثلا انتر. سي تري بيان. غادي نشوفو دابا هادشي اللي كنا دابا خدمنا عليه. غتمشيو للاس ار سي، وصلوا دوسي اب، تلقاو ان نوفو دوسي سميتو كومبوننتس اللي دابا كرينا، وسطو غتلقاو داشبورد اند شارتس. فوالا شارتس ها هي، والداشبورد ها هو. تاني حاجه هو انني الكومبوننت اللي هو غادي نانتيغري ديريكتومون في الكومبوننت برينسيبال اللي هو الاب هو الداشبورد. دونك هنا لو سيليكتور سي باين غادي يكون هو اب هايفن داشبورد. دونك غنمشي ل HTML ديال ا كومبوننت دوت HTML، وهذا بون لو بوطون دابا غنحيدو كاريمون. وبويسكو تنيتيليزي بوستراب خاصني ريسبكتي لو غريد. الوغ لو غريد تيقول لي كومبوننت خاص يكون عندي اون ديفيزيون اي بي ان كلاس مثل كونتينر. وسط الكونتينر غير خصني دابا نانجيكتي لو كومبوننت اللي بغيت اللي هو الاب هايفن داشبورد. سوبر. دونك دابا غادي نمشي لهاد الكومبوننت اللي هو داشبورد تي اس، وغادي نانجيكتي هنايا شارتس. الوغ باش نخدم بالشارت سي تري سامبل. غادي نجي هنايا ونقول ليه import chart js. اوكي، ونمشيو نرجعو للدوكيومونطاسيون باش نوريكم كيفاش تبقاو تخدموا. ترجع للدوكيومونطاسيون ديال chart js. مشي للدوكيومونطاسيون ها هي. من بعد غيعطيكم هنايا، يعطيكم ان اكزومبل ديال ان بوت كود. اوكي، دونك غناخد هنايا هاد ليكزومبل، وغادي نجي نحطو في الان جي اون init. دونك هنايا لا ديفيزيون اللي غادي نبدا نبونتي عليها غنسميها مثلا ماي شارت. سميتي سحابلك راه شي مو ريزيرفي، ولو تيب غيكون هو بار انغوجيستري. وغنمشي دابا ل HTML ديال هاد الكومبوننت، وهنايا غادي نستعمل كانفا HTML5 كانفا ها هي. وهاد كانفا نعطيها ان اي دي، وهاد الاي دي هو اللي سميتو انا ماي شارت. دابا لي هاد الكانفا هادي مع هاد الشارت بيان سور فيا هاد لو نون. هاد لو نون هو الاي دي ديال كانفا. سي بون. دونك غادي نمشيو نشوفو ريزولتس او نيفو ديال نوتر ابليكاسيون. اوبس، ما تيبان حتى شي حاجه. على علاش؟ ماشي عندنا شي حاجه غلطه. على باش تاكد بان واش عندك شي حاجه غلطه ولا لا، من الاحسن انك دير لانسبيكسيون. انا تنقول لك ما كاين حتى شي غلط. شوفوا معايا في لابارتي كونسول كلين، كاين حتى شي مشكل. الوغ البروبليم او لا سوليوشن ديال هاد البروبليم، وفيما دير ان كانفا راه خاصك ديرها وسط اون ديفيزيون، وفي هاد لا ديفيزيون غتعطيها ان وايد، غنعطيها ديال 100% بورسونتاج، ووسط هاد لا ديفيزيون غادي نطلع هاد الكانفا. اوكي، فوالا شوفوا دابا الريزولت لو ريزولتا لوك. ها حنا انتيغريت شارت وسط ان بروجي انجلر. لاحظوا معايا هو ريد بلو يلو، هادو سوسون دي لابل، هادو اللي لتحت يتسموا لي لابيل، وشاك لابيل عندها اون دوني.
data. alors شوفوا معايا في الشارت الا جيتو تشوفوا الشارت اللي كاين في الداشبورد وهذا كنا درنا labels وهاد labels هما هادو اللي تبانو لكم لتحت وهاد labels بوسكو كاين 1 2 3 4 5 6 دونك خصهم يكونوا 7 دونك هما عندي الداتا هادي ريبريزونت لا دوني ديال ريد هادي ديال دوزيام اليمون تروازيام اكسيتيرا اكسيتيرا هنا كاين باك جراوند كولر لاحظوا معايا بان chaque colonne هنا عنده une couleur la couleur يعني chaque élément chaque label parmi هاد لي labels اللي كاينين هنايا عندها une couleur qui représente ديك la donnée دونك الا ما بغيتيش نتا دير هاد القضيه يمكن لك تحيد هادشي كاريمون تحيد الباك جراوند كولر وبيان سور الا ما كانش عندك الباك جراوند كولر من الاحسن تحيد حتى الباردر بوردور يعني هادوك لي كولون لي بوردور ديالهم اين كولور غادي يكون alors باش تفهمني مزيان علاش نهضر ما غاديش ندير اونغوجيستري باش نخلي لك داكشي كي كاين هانت شوف عندي لا كولور وعندي البوردور ديالو هو هذا شتي هاد البوردور حتى هو تقريبا نفس لا كولور دونك الا ما كانش لا كولور هذا سي با لا بين نخلي ديك لي كولور ونخليهم نتوما باغ ديفو دونك دابا اون فوا غادي ندير اونغوجيستري غيكونوا كلهم عندهم لا ميم كولور باغ ديفو جو بونس هو الغريز نجي فيريفي فوالا هو راه تيبان لكم شو غري ولا نوار فونسي كل واحد عنده اون كولور مي الا بغيتي تعطيهم كلهم لا ميم كولور تيمكن لك مي انا جو بريفير من الاحسن كل واحد يكون عنده اون كولور باش دير لا ديفيرونس ما بين شاك اليمون اي ان اوتر اليمون دونك نرجعو اونكور اون فوا نشوفو لو ريزولتا هادي هي الريزولتا ديالنا انا هاد الداشبورد ماشي هو اللي بغيتو يكون فيه هاد الشارت لا الشارت بغيتو يكون عندي فين بغيتو يكون عندي او نيفو ديال الكومبوننت شارتس اللي غنردوه ديناميك دونك داكشي اللي غادي ندير غنحيد هاد لو بوت كود اللي درت هنايا توت اونتيي ها هو كونترول اكس وغنحيد هادشي اللي درت هنايا فوالا غنحيد حتى لا ديكلاراسيون ديال الشارتس هي ودابا غادي نمشي للكومبوننت الثاني اللي هو الشارتس تبع معايا مزيان الله يخليك هادشي راه مهم بزاف غنحاول ما نزربش نحاول انني نمشي ايتاب باغ ايتاب alors هنا غادي نحدد دابا هاد الكومبوننت alors je préfère انا سي با لا بين اني نكريي ان اوبجي او ان اتريبيو ديكلاري هنايا غير لوكالمون my charts دونك هنا غير خصني انتيغري الشارتس دونك نديرو هنايا import charts from le chemin هو chart.js enregistré دونك هاد الكومبوننت هذا هو اللي غادي نعيطو عليه في الداشبورد دونك غادي نمشي دابا وسط الكومبوننت ولا ال HTML ديال الداشبورد وهنايا كما قلنا غير خصنا ديفيزيون ووسط لا ديفيزيون غير خصنا كانفاس فوالا والكانفا انا عطيها ان اي دي مثلا كما قلت لك غيكون هو ماي شارت او نيفو ديال الكومبوننت داشبورد اشنو درنا في لاش تي ام ال بون غنحيد دابا هادشي اللي كاين هنايا وهنايا اش غادي ندير غادي ندير دوت رو داش مثلا كول ام دي داش ديال 6 سينا بوين هنايا et après on va générer head les deux divisions وسطهم on va faire appel à notre component اللي هو charts واي دونك نعاود مشيت ديكلاريت وسط الكومبوننت charts un component او لا un chart avec chart.js اوكي alors مشيت ل HTML ديال هاد الكومبوننت درت اون ديفيزيون وعيطت على الكانفا باش لي هاد لوبجي ديكلاري وسط لو تيس مع الكانفا اللي عندها الاي دي ماي شارت هي اللي درت هنايا متفقين مزيان اش درت ابخي مشيت لو HTML ديال الداشبورد وحاولت انني ندير واحد لا ستركتور درت رو يعني اون لين لان ديجا عندي الكونتينر في الكومبوننت اب درت اون لين وسطها اون سول ديفيزيون ديال 6 بون نزيد وحده اخرى دوت كول داش ام دي داش 6
اوكي دونك هكذا احترمت البوستراب اللي هي 12 كولون. وفي السيس الاولى عيطت على الكومبوننت اب شارتس. اجي نشوفو دابا الريزولت. دونك خدا 6. دابا الا عيطت على هنايا اونكور اون فوا ندير كونترول سي ونجي هنايا وسط هاد لا ديفيزيون الثانيه وندير كونترول سي اونكور اون فوا. راه شوفوا معايا اش غادي يوقع. غادي تلقاو بان تيبان ليا غير شارت واحد. خصنا نفهمو علاش. اول حاجه ولاو عندي جوج ديال لي شارت، يعني جوج ديال لي تاغ اولا جوج ديال لي كومبوننت عندهم لو ميم اي دي. شوفوا الا مشيت للشارت والكومبوننت دوت اتش تي ام ال بجوجهم يكون عندهم نفس الاي دي، وهذا ما يمكنش يكون عندي اون باج ان دوم في الاش تي ام ال في لا نورم ديال الاش تي ام ال ان دوم ما يمكنش يكون عندي جوج ديال لي زيليمون عندهم لو ميم اي دي. خاص الايدونتيفيكاتور يكون اونيك في لو دوم parmi les règles ديال W3C HTML en général. Alors باش نحلو لا بروبليماتيك غير خصني شاك فوا نعيط على ان كومبوننت على هذا الشكل. مثلا هنايا عيط على لو ميم كومبوننت دو فوا، غير خصني لو HTML ديال شاك كومبوننت فيهم يكون عندهم هاد الاي دي ديناميك باش يكون عندهم دو اي دي ديفيرون. قد يكونوا بليزيور كومبوننت نعيطو عليهم في نفس لو دوم بحال هاد لوكا هنا تنعيط عليهم جوج مرات، نقدر نعيط عليهم بليزيور فوا، وبالتالي غير خصني كل واحد يكون عنده لو تاغ كانفا عنده ان اي دي ديفيرون اونيك. نتمنى تكون فهمتي واستوعبتي مزيان هاد لا بروبليماتيك. راه شوفوا كي غادي نحلوها. اول حاجه غادي نرد هاد لا بارتي تكون ديناميك، وباش نردها ديناميك غير خصني الوقيته ملي تنانجيكتي انا الكومبوننت هنايا نعطيه ان اي دي، يعني غادي ندوز ان بروبس او لا انبوت. الناس ديال الرياكت هو البروبس، الناس ديال انجلر هو الانبوت. alors باش ندير لانجيكسيون لان دابا انا جو سوي في الداشبورد، والداشبورد تيلعب الدور ديال بارنت، وعندي جوج ديال لي تشيلدرن هنايا تشيلد. دونك في هاد لوكا غادي ندير اون انجيكسيون ديال جوج ديال لي بروبريتي. البروبريتي غنسميه ماي اي دي، انا نعطيها ان اي دي مثلا نسميه شارت 1، وهذا نسميه شارت 2 ماي داش اي دي. هذه هي بروبريتي اللي غتلعب الدور ديال الانجيكسيون، نسميها شارت 2. نايس فيري جود. اش غادي ندير دابا سي محمد؟ غتستقبل هاد الداتا اللي دوزتيها في البروبريتي اللي سميتيها ماي اي دي بيناتها هايفن. دونك نرجع لكومبوننت شارت دوت كومبوننت دوت تي اس، وغادي ندير هنايا ان اتريبيو اللي غيستقبل لا فالور في من ديك البروبريتي. باش نستقبل اون انفورماسيون غادي نستعملو الانبوت. راكم عارفين مزيان اكوا سير الانبوت. لو شون ديال البروبريتي سميتها انا ماي هايفن اي دي، وهنايا غادي نانفيكتي داكشي اللي غادي نستقبلو اون اتريبيو ولا ان اتريبيو نسميه مثلا ماي اي دي هنايا. دونك انيسياليزي ولا نعطي اون فالور بار ديفو اللي تكون مثلا اون شين فيديو. هنا خص نحيد لا سينيمت مزيان سوبر. دونك هاد ماي اي دي هو اللي غيلعب الدور، غياخد الاي دي اللي دايز من الداشبورد، ها هو غادي نستقبلو في الشارت. انا استقبلته ولكن خاصني نعطيه لاياش الكانفا ديال داك الشارت. شو سميت لاتريبيو ديالي؟ سميتو ماي اي دي، وهنا دي سي اون فاريابل او ان اتريبيو باش نقول بان هاد البروبريتي اي دي يفا ريسوار اون فالور ديناميك. تعرفوا تنديروا لي كروشي، بارفوا تنديروا لي بارونتيز، بارفوا تنديروهم بجوج. هادشي كله راه شفناه وتعلمنا ليه. اللي ما فهمش هادشي هذا دونك راه ما تتفهمش اونغولار مزيان. غير خصك ضروري تشوف يا اما الفورماسيون ديالي يا اما الفورماسيون ديال اوتر بيرسون، يا اما خصك تقرا اون جينيرال اونغولار سوا فيا لي بوكان اولا لي توتو اولا اكسيتيرا. دونك غادي نرجع اونكور اون فوا للشارت دوت كومبوننت دوت تي اس، وبوسكو دابا ليتهم بجوج غير خصني دابا نلي هاد الاي دي هذا بوسكو دابا ديناميك غنليه مع لوبجي اللي تنجينيري هنايا ديال الشارت. دونك انا ما يبقى ستاتيك يولي ديناميك. منين غادي نجيب لانفورماسيون نجيبها من ديس دوت ماي اي دي. فوالا دابا درت لا ليزون. غادي نشوفوا لو ريزولطا.
شنو هي الريزولتا. الريزولتا مكاين حتى شي حاجه، دونك عندنا دي زيرور. باش نشوف فيزواليزي لي زيرور نمشي للكونسول. شوفوا في الكونسول شتي افيشي لي هنايا، تيقول لي file to create a chart can't acquire context from the given item. ما تيديرش لا ليزون، ما تيقدرش يدير لا ليزون باش يكري لينا ان اوبجي دو تيب شارت ما بين هاد لوبجي وما بين لو تاغ كانفا افيك سون ايدي. دونك هاد لا ليزون ما كايناش. علاش؟ لانه حنا فين حاطينه في الان جي ان انيت، وفي الان جي ان انيت effectivement يقدر يكومونيكي مع لا بارتي تمبليت ولا لا بارتي اتش تي ام ال ديال هاد الكومبوننت، ولكن ما غيقدرش يدير لا ليزون. انا شنو غادي نقول ليه؟ نقول ليه انايا الله يخليك جو فو ريكوبيري لانفورماسيون في الانبوت وسير حطها ليا على خاطرك في لا بارتي تمبليت، ومنين تشارجي ليا لا بارتي تمبليت عاد اجي شارجي ليا هاد اولا اكزيكوتي هاد لو بوت كود. او باش نقول لي هاد القضيه هادي غنستعمل السايكل اولا السايكل لايف هوكس ديال انجلر. alors فهاد لو كام ان جي اون انيت سا مارش با بالنسبه ليا. اش غادي ندير؟ غنحط هاد البوت كود توتونشي غنحيدو من ان جي اون انيت وغادي نجي هنايا ونستعمل ان جي after view init entre parenthèses. alors هاد لا ميثود تاكزيكوتا لوقيته ملي تيكون عندي التمبليتين ديال هاد الكومبوننت خدام و انيسياليزي و سا مارش تري بيان. حبيت نيكزيكوتي هاد لو بوت كود باش يبغي يكري هنايا لوبجي دو تيب شارت يلقى ديجا كاين عندي واحد لو كومبوزون اولا واحد لو تاغ اش تي ام ال عنده ان ايدي اللي هو ديجا ليي مع هاد لا فاريابل ماي اي دي، وهكذا ملي غيكري لوبجي غيعرف شكون هو الكانفا اللي غيليه معاه. متفقين؟ غادي نمشيو نشوفو دابا الريزولت. فوالا كيما تشوفوا معايا دابا هي الانترفاس ديالنا فيها دو كومبوننت ساشون كو راه غير ان سول كومبوننت رديتونا ديناميك نقدر نغوتيليزيه. باش نوريكم مزيان هاد القضيه ديال الديناميك غادي نزيد مثلا ان اوتر كومبوننت ماشي با ان اوتر كومبوننت مي ان اوتر ابل ديال لو ميم كومبوننت في الداشبورد كومبوننت دوت اتش تي ام ال. غادي ندير هنايا ان اوتر اون اوتر لين رو ووسط هاد الرو غادي ندير كول داش ام دي. اللي ما فاهمش مزيان هادشي اللي تنكتب سيتادير كو راه ما فاهمش البوستراب. غادي نجي هنايا وسط هاد لا ديفيزيون غادي ناخد هاد لا لين كامله ها هي ونعطيها شارت تري باش ياخد ان اوتر اي دي لان قلنا الاي دي خاصو يكون اونيك في لو دوم. نمشيو نشوفو فيزواليزيو. لاحظوا معايا عطيني 3 ديال لي شارت، ولكن هذا بغيت نعطيه ان تيب يكون لي بار. غادي نعطيه مثلا نعطيه لاين وغادي نعطيه الباي. كيفاش غادي ندير لها؟ نرجعو دابور للشارت كومبوننت دوت تي اس وغتلقاو هنا عندي في لابارتي تايب عندي لو تيب فيجي خصني نردوه ديناميك، ولكن كل كومبوننت ولا كل شارت بغيت نعطيها ان تيب. دونك فين خاصني نمشي ندوز البروبس ولا ندوز لي زانفورماسيون؟ دونك غادي نكري اون اوتر بروبريتي هنايا نسميها مثلا تايب. اوكي الاولاني نعطيه لا فالور بار، الثاني نعطيه مثلا لاين، وهذا نعطيه الباي. enregistré. دونك هاد لي تيب راه ما غاديش ياخذوا مون كونسيديراسيون. حتى الا مشينا نشوفوا الريزولتا سي لا ميم شوز. باغ كونط الا مشيت للشارت كومبوننت دوت تي اس غادي نكريي ان نوتر انبوت كنترول سي كنترول في نسميناه ليه سميناه تايب. ها هو تايب، وهنا لاتريبيو غنسميه لا ميم شوز تايب. اوكي بون نقدر نعطيه بار فالور ولا بار ديفو لا فالور بار، يعني الا ما كنتش مونسيوني التايب ياخذ بار ديفو لا فالور بار. دونك هنا غادي نرجع دابا للتايب ونبدلها باش بديس دوت تايب اونغيستري ونمشيو نشوفو ريزولت. لوك عندي هنايا البار وعندي هنايا اللاين وعندي هنايا الشارت اللي هي سو فورم بايب. اوكي دونك كيما قلت لكم انتراكتيف. شوف مثلا اللي غنديزاكتيفي البلو ها هو
يعني اكتيفي ريد، اكتيفي هذا اكسيتيرا اكسيتيرا. ها هما تعطيني هنايا لي تايت لي تول تيب اولا لي ليبيلي الليبل. دونك هذه هي كيفاش يمكن ليا نخدم اون ابليكاسيون في انجولار اند شارت اللي باقي ما رديناش ديناميك، لانه ما يمكنلياش في اون سول فيديو نخدم كلشي. بروبابلومون عطيتكم بتيت ايدي، وان شاء الله لا بروشين فيديو غادي نكملوا هاد بتيت ابليكاسيون ونردوها شي شويه ديناميك. مي بغيت الراي ديالكم ايفيكتيفمون في لا بارتي ديسكريبسيون، واش تبغيو نردوها ديناميك باش تفهموها، اولا نحاول نردها ديناميك ونريكوبيري لي زانفورماسيون دوبوي لا باز دو دوني. نبغي هاد لا فيديو يكون فيها ان نومبر دو لي لايك يكون كبير، تبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم باش بحال هاد المحتوى هو اللي يطلع ان شاء الله ويستافدوا منه بزاف ديال الناس كما تستافد منه انت. ووعدني انك ملي غتسالي لا فيديو غادي تعاود هادشي هذا وتبراتيكي باش توصل لو ميم نيفو اللي وصلنا دابا. اي لا بروشين فيديو غادي نزيدو نطلعو نيفو كتر كما قلنا، غادي نديناميزي ونصاوب ان بتي فورمولير اللي غادي ندير لا سوميسيون ديال لي زانفورماسيون. وان شاء الله الا كانوا بزاف ديال لي لايك ولي كومونتير بوزيتيف غادي ندير لي دوني نريكوبير من لا باز دو دوني. علاش لا ما نريكوبيريوش من اون باز دو دوني ديستونت بروبابلمون تكون فاير ستور. كان معكم محمد ابراهيم، السلام عليكم.